أنا إبراهيم أحمد إبراهيم الشرقي من قرية بيرجاري. هي الشغل كل شغل صعبة، زحمة، العالم ما عنده شيء يعني يعيش، ما عنده أحد يعني رواتب، ما عنده مصدر معيشة، فمجبورين نحن نشتغل بهالشغل هذا نعيش عوايلنا. تاريخ القرية قبل ما أني أصير على الدنيا كانوا عندنا شياب، كل واحد عنده كم راس غنم عايش بيه، إذا حليب أو لبن أو شيء أو دهن عايش بيه. فهذا جت هالسنين هذا الجفاف، القلم راح، القلم راح، والعالم ما عنده أي شيء، اللي عنده وصلت قاع أرض يزرعها يعيش من وراها، مثل عمال يشتغلون يستفادون لهم شيء بسيط يعني يستفادون منه. هذا التاريخ والله عايشين هيك يعني من قلة الموت عايشين. احنا سوينا هذا البستان على مود نعيش، مو بالعكس، مو بس اني المزارع وابن عمي صاحب الارض، وبالعكس هسه اكو ناس هسه 9 عوايل مستفادة من هذا الشغل بالبستان على شيء يعني تحصل له شيء بسيط يعني. الباقيين 90% جوا الصفر يعني جوا خط الفقر، ماكو يعني عمل ولا اكو اي شيء ولا اكو ولا حد دعمنا، بس اكو يعني شيء بسيط احنا يجينا من المنظمات او من غير شيء، شيء بسيط يجينا. والله هذا وضع القرية، شوفوا والله 90% العالم فاصل من الجوع. مثل قديم كان مطعم من البادية بسنجار، واحد راح يتغدى بالمطعم، قال ايش عندكم بالمطعم؟ قال والله كل شيء عندنا، من قد ما هو جوعان قال كل شيء جيبوه، كل شيء جيبوه. فاحنا والله محتاجين كل شيء من الحكومة، كل شيء محتاجين من الحكومة. يعني مي هسه على المي نشتري مشترى. المواد الغذائية كل 4 اشهر يجي الطحين مرة واحدة. الغاز الابيض، الغاز الابيض البارحة انا بعت الدفتر مالي، استلمت وجبة واحدة وباقي كله بعته، ما اعطونا غاز ابيض. والله بهذا الشتاء راح اكو عوايل من بير جاري ما علقوا صوبه قدام جهله. في ارض ابائنا واجدادنا، واحنا هسه وين رحنا وين جينا ونرجعنا على الارض همين نفس الارض. يعني احنا لو يجي كائن ما يكون ارضنا ما نطي عليه، ما نطي لاي واحد. هسه بالعكس اليوم صار عندنا بستان، السنة الاخرى بلشي يصير بستانين، الوراه بلشي يصير 4 بساتين، العالم العوايل هاي كلها تعيش من وراه. اما ارضنا لنا ما نطيها لاي واحد لو نموت بيها. والله مينا كثير وارضنا جيد جدا، كل شيء يصير، كل شيء يصير، ما عنده فلوس. هذا الحبايب اللي يشتغلون كل وحده باجار بسيط، كل وحده عندها قاع بس فلوس ما عندهم، ما عندهم. منين يجيب مرشات؟ منين يجيب مولده؟ منين يجيب بذور؟ منين يجيب تراكتر؟ ما حد عنده. يا ريت اكو مستثمر يجي يسوي الاراضي هاي كلها بساتين، يا ريت. الحمد لله عندنا شيء حيل حيل زين. يعني مثلا اني وجاري او اني والجار الاخر، اذا بيتي ما بي طحين يروح واحد من ولادي يجيب صحن طحين نخبزه وناكله. ونفس الشيء اذا بيتي ما بي مي هم يروح على الجيران، ناس تعطي ناس. هاي الشغلة موجودة حيل حيل زين عندنا، يعني ناخذ من بعضنا. والله حاليا ما نعرف، هذه اول سنة، اول سنة سويت البستان، ما نعرف هل محصول ينتج انتاج زين جيد جدا او ما يجي محصول، ما اعرف. هي من البداية كانت الارض ما بها لا مي لا بير ولا قطاس ولا مولده ولا بركة مال ماي، والحمد لله دبرناها والله من الصفر. مشي صرفت عليها يعني مبلغ من الفلوس صرفت عليها، بس الحمد لله نتامل خير ان شاء الله، تعبنا ما يروح حرامات. هلا العمال بيبلشوا يحوشون البوق، احنا نقول البوق. هذا البوق اذا يبقى بالبصل بعدين الراس ما يكبر، يعني يصير. هسه بنحوش البوق كم يوم نعطشه، نبطل المي عنه نعطيه مي، يعني يصير البصل هيك، يعني كل 3 4 اذا الله بارك 5 يصير كيلو. هي مثل ما قلت النكتة قبل شوية على هذا، يقول كل شيء اريد. والله نريد من الحكومة ومن اي واحد موجود بقضاء سنجار، سواء الحكومة العراقية او غير شيء معترف به من الحكومة العراقية، والله نريد دعم. العالم ما عندها. يعني هسه اليوم السنة هذه صار بير جاري اكبر قرية بالمنطقة، بير جاري صار بيها بستان واحد، بستان واحد. يعني اذا اكو دعم يصير 5 بساتين، اني متاكد القرية 3/4 تعيش، لو عماله، لو عمال يشتغلون يعيشوا. فريد دعم من اي جهة كانت مقبولة من الحكومة العراقية، اي دعم احنا نستقبله من اي جهة. معيشة مالنا يعني ايش قد ما اقول لك الوضع تحت الصفر. درب المعاش صعب، الله بدالك هسه بعض بيوت ما يقدرون على لقمة الخبز. 100 كامل 50,000 كل عامل، يعني 9 عمال يعني قضبنا القاع كامل على 50,000 50,000. مي ماكو مشترى، مواد غذائية كل 3 اشهر 4 اشهر يلا يجينا الوجبة مرة. غاز ابيض ماكو، دكتور علاجات ما نقدر عليه، كل شيء بالدنيا ماكو، يعني الوضع تعبان تحت الصفر، المنطقة منتهية بنوبه. انا حكي باسم القرية عامة، القرية وضعها تحت الصفر. الشياب الاولين كل من عنده خزنه غنم عايش بيها، هسه جت سنين الجفاف قلم ماكو. الله بدل هسه على العد وعسكري ما عليه بشر ممنوع عايش وجاعد، والما عنده وضعه تعبان. مطر ما شاء الله جانا متاخر، يعني زروع ماكو، زروع ماكو، ما عدا الله هالرجال زرع لنا وصلت هالبصل وجاعد نشتغل بيه. والله الوضع تعبان بنوب. يا ريت هسه اكو بساتين واكو عمل واكو شغل بمنطقتنا، احنا مكيفين. الواحد بمنطقته متونس، بس والله العظيم درب المعاش صعب، يعني كل شيء بالدنيا عايزنا، كل شيء بالدنيا ماكو. نروح المنطقة ربيعة نشتغل بالبطاطا اليومية 10,000 ونبات نحصلها نبات ما نحصلها. السنة هسه قاعدين نشتغل هنا بمنطقتنا. والله اكو محليا، محليا والما عنده راتب ما يعطونه بدين، ما يعطون. يعني فاطسين، العدو شيء عايش عليه والما عنده ميت. ماكو. جادت عطاله بطاله. كل شيء ماكو. اذا يصير شغله نشتغل غير رحمه رب العالمين، ويا ريت ينفتح لنا مشروع ونقوم نشتغل به. والله عظيم. المي محتاجينه، مواد غذائية محتاجين، يعني معونات محتاجين، كل شيء بالدنيا محتاجين، يعني ماكو كل شيء. الوضع تعبان، يعني ايش قد ما قلت تعبان، تعبان فوق التعبان. هذه تغني تقول وليدي بالبيت خليته مرضع خطيه، عندها طفل بالبيت، نوبه تغني نوبه تبكي عليه. والله العظيم هذيك ارملة ما عندها زلمة خطيه، هالجعده تحوش بصل. والله العظيم شو تقول العالم؟ والله نحاكي من ضايم قلوبنا. وعبوسي ينتظر الموسم عبوسي ينتظر الموسم حتى يتزوج. كم عليها الجيه، ونطلب من الله يستركم، وان شاء الله جيتكم هذه فاتحة خير علينا، وان شاء الله تكثر المشاريع بجيتكم علينا، وممنونين.